السلام عليكم، ان شاء الله قاع تكونوا بخير وعلى خير. اليوم درت لكم هاد الفطائر المفرمجين اللي بزاف هايلين، تقدروا تستعملوهم في رمضان ان شاء الله. الوصفة تاعنا البنات تاع العجينة نفسها دائما نخدم بها، غير هي نخدم بها البيتزا، les soufflés، اي حاجة نخدم بها هاد العجينه، العجينة السحريه تقدروا تستعملوها في اي معجنات. اني حطيتها لكم مكتوبة بلا ما نعاود نديرها قدامكم. والحشوه هنايا حبه بصل رابيتها، زدت معها شوية viande hachée، قليتهم غاية حتى تقلى لي داك ال viande hachée، زدت معها شوية ملح وشوية تاع الحرور. والعجينه تاعي بعد ما خليتها تريح عاودت طليتها غير بالزيت ودرتها كويرات كيما راكم تشوفوا. من بعد نستفهم في ال plat ونحلهم غير بصباعي هكا في الوسطى، ونعمروا هذيك العجينة بهذيك la farce تاعنا اللي خدمناها تاع ال viande hachée، نعمرو في الوسط. والفرماج البنات انا استعملت الموتزاريلا واستعملت ال fromage râpé كيما راكم تشوفوا، درت الفرماج تحتها وزدت ال viande hachée وزدت ال fromage râpé، وواحد اخرين درت لهم ال viande hachée وزدت الموتزاريلا وزدت لهم ال fromage râpé. bon، حاجة اختيارية الفرماج، اي فرماج تقدروا تستعملوه. ودهنوهم مع الحواشي بالبيض عادي ودخلوهم لل four 180 درجه، ça dépend نتوما وعلى حسب ال four تاعكم. هذه الوصفة تاعنا تاع اليوم، ان شاء الله تعجبكم. نلتقي في وصفه اخرى ان شاء الله. باي باي.